السلام عليكم اخوتي، كي دايرين؟ بخير؟ لاباس عليكم؟ كلشي بخير؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وباحسن الاحوال يا رب. وتبارك الله عليكم وشكرا لكم بزاف على التعليقات ديالكم وعلى ال partage، شكرا لكم من القلب. اليوم غادي نديرو الجزء الثاني ديال الخرجه اللي خرجنا هذيك المرة وما كملناش معكم، لان نظرا ديال الجو اللي كان الشتاء والبرد ما كملناش معكم الجوله. واليوم ان شاء الله غادي نكملوا معكم الجولة وغنوريكم بزاف البلايص، والبلايص اللي تيكونوا فيهم الماكلة والثمن ديالهم، ونبارطاجيو معكم ان شاء الله بزاف ديال الاماكن اليوم. فتحياتي لكم وتبارك الله عليكم، ونتلاقاو ان شاء الله في المدينه. كلها شكرا. شحال؟ لا. 6 دراهم زوين. ها بغيت تاخذي شحال اخويا؟ دابا شي حاجة هاني اخويا بنتي في الفيديو. كيدير الاشارة. الله يحفظك، الله يبارك. اه. ياه. فيها السمية مزيان. هذيك اللي فيها سميه فابور. تبارك الله، داكشي راه انا زوين. سميتي عتيقه، وريني ما عندكش وقيله هنا، ياك؟ خاوي. ياك. بغيتي السمية وشي السمية اللي بغيتي. سميه شريها. شحال كيدير؟ قال لك 10 دراهم والسميه فابور. شد صافي ولا الله. لا، تبارك الله داكشي زوين، البليغات اشكال وانواع. تبارك الله داكشي زوين. ها انتم شوفوا اخوتي، ها انتم داكشي يا سلام، ب 10 دراهم البلغه، وبغيت تكتب عليها السمية ديالك. 6 دراهم ماشي 11 دراهم، 10 دراهم. هي على حسب، ها انتم شي زوين تبارك الله، اللهم بارك. ها اخو ديالك كاين انت دابا، تبارك الله هادشي زوين. هذا هو المعلم. كي داير اخويا؟ بخير؟ هانيه، الله يحفظك ويبارك فيك. تبارك الله. شوف دابا اللي بغيتي، واش هي هادي ولا هادي؟ وي دابا. كان مكتوب ناخذ غير هادو ديال. شو اللي بالك دابا انت اللي عجبك؟ نور المحل هذا داخل. شو السمية؟ المحل هو هذا المحل، تبارك الله داكشي كلشي ها انتم زوين. اللي بغى شي حاجة يجي. الله يحفظك. شوف تبارك الله داكشي يا سلام. شوفوا تبارك الله المحل زوين، كلشي زوين. ها انتم كيسرب المعلق ديالهم هنا، كويسات هما الصغارين هنايا هادي. هانتوما الديكورات. شوفوا تبارك الله داكشي. ها انتم الكيسان عاوتاني الكبار، هذا بلا معلق ياك؟ الكيسان بلا معلق، الكيسان الفوق. بلا معلق، هادو راه original ديال المغرب ماشي الشينوا. ياك؟ هادو كاع تحطو في شي مكان تيبقى بالصباغه ديالها. مزيان. كاين هادو اللي تيجيو بالمعلق. كاين هادو ماشي هما؟ هادوك الصغار كاين. الصغار. كاين الكبار. تبارك. الشعب البرقاني ديال المغرب، هادو هما ديال الشينوا. هادي ديال الشينوا. هادو غير vernis. ياك؟ تحطو في شي ودي الثمن ديالهم شحال دايرين؟ هادو بزاف، هادو ب60. هاكا، وهادو؟ هادو ب90. 90 درهم، تبارك الله. تجي فيهم حتى السمية، السمية. بغيتي السمية دير فيها هادشي زوين هادشي. المهم الخوت، هذا هو المحل فين كتشوفوا، هذا هو المحل تبارك الله. شوف كي داير، اللهم بارك، داكشي زوين ونقي والثمن المناسب لاي حاجة بغيتوها هنا اجيو لعندو. المحل راه كاين في السواق ياك؟ سوق الصباط. كاين فوق الصباط، كاين الصباط. هاك هذا سوق الصباط راه كاين معروف هنايا في الشارع اللي كنتي جاي من ولا محل رزق غادي صافي. صافي محل رزقي، سولو عيله جامع ديال العيالات. جامع العيالات، نتوما مقابلين حداه. لا ولا صغير. هاك صافي، اللي بغى شي حاجة يجيو عند الناس هادو، راه عندهم محل داكشي زوين تبارك الله، راه في المتناول، اي حاجة بغيتوها راه كاينه. المهم الخوت هنا في السويقه دابا هي كي كتشوفوا نتوما خوتي، كي كتشوفوا البلاغي هنا كلشي موجود هنا، الصباط كلشي موجود هنايا. المحلات ديال الجاكيطات هما هنا، شي موجود هنا. البلاغي الشلوح. شوف اي حاجة بغيتوها هنا موجودة هنايا في سوق الصباط، وهذا معروف، هذا الشارع كامل هو الشارع معروف هنايا. اي تحتاجوا اي حاجة موجودة هنايا، الصباط، الجاكيطه ديال ال cuir، انتم تشوفوا تبارك الله داكشي يا سلام. هذا صحاب البريوات، الماكله، الخواتم، لو بغيتو الخواتم، المهم كلشي موجود هنايا. هذا شري. شي يا سلام، هذا هو الشارع كامل سوق الصباط، اللي بغى يجي الرباط مرحبا به، كلشي موجود هنايا. كلهم هادو محلات هنايا ديال المجوهرات، ديال الذهب، كلشي موجود هنايا. اي حاجة بغيتوها لقاوها هنا، كلشي موجود هنايا. الجلالب ها هو. هذا المجال. كلشي موجود هنايا. السويقه دابا غندخلو جيت الروايح، كلشي موجود. حنا دابا حدا البحر، كتشوفوا الجو تبارك الله، الشميشه والجو زوين تبارك الله يا سلام. دابا حنا جيت البحر، تلقاو الدنيا عامرة الناس هنايا، كي كتشوفوها نتوما الناس هنايا جالسين، كيخرجوا وليداتهم كيتساراو كيدوروا. المهم قطعوا ال chantier ورجع لك القدس. كتشوفوا الاجواء كي دايرة تبارك الله، الدنيا عامرة هنا، خرجين وليداتهم، الجو مشمش يا سلام، هي كي دايرة. انتوما اللي عنده شي وليدات يجيبهم هنايا يدوزو وقيت زوين هنايا في جهة البحر، الاجواء كي دايرة يا سلام. المهم دابا غادي نطلعو في الفلوكه، واخا انا شحال هادي ما ركبتش في الفلوكه، شحال هادي بيني وبينها. المهم غنطلع، بغات المدام تركب غنركب فيها، حيت دابا حتى الجو ديال البحر ماشي هو هذاك. المهم غنوريكم partager معكم الاجواء كي دايرة في وسط البحر، واخا الجو شوية زوين ولكن partager معكم الدنيا كي غتكون تبارك الله، راه عامرة المدينة. وهذه سلا هي هذه كتشوفوا ليها، هذاك هو سلا سيدي موسى. شي نهار ن partager معكم حتى هي البلايص سيدي موسى سلا، نوريكم بزاف البلايص. المهم دابا غنطلعوا للفلوكه ونوريكم الاجواء كي دايرة. طلعنا دابا الفلوكه، غادي نقطعوا لهاد الجهة وغادي نوريكم عاوتاني الاجواء كي دايرة تما. المهم حنا دابا ركبنا في الفلوكه، الله يستر مع الله يحفظ، و partager معكم الاجواء كي دايرة. يلا. عندك ولدي. وتشوفوا الاجواء كي دايرة، بحر وخا شوف بحر مخلوط. المهم الاجواء كي دايرة. يا عمر البحر في وسط البحر. حاج 4 روتور هبطتيهم، 4 روتور هبطتيهم، ولكن راكم غنمشيو ويجيو ب4. هانتوما كي كتشوفوا الاجواء كي دايرة في البحر. حنا دابا قطعنا في الفلوكه، هانتوما كي كتشوفوا الاجواء كي دايرة. حنا دابا قطعنا فلوكه، دابا اتجهنا جهة سلا. هانتوما كي كتشوفوا الرباط من الجهة الاخرى، هانتوما شوفوا صحاب، هانتوما الفليك تيقطعوا 50 ريال، 50 ريال الواحد، والعائلة لا كانوا شي 5 د الناس ولا 4 د الناس يمشيو. عاوتاني راهي اللي كتشوفوا في البحر، راه هي هذيك حتى هي كيشوف فيها العائلة كاملة. ما عنده شي واحد عنده شي مناسبة ولا عيد ميلاد ولا شي حفل الزواج كيمشيو فيها. ها انتم شوفوا تبارك الله. زوين. غنزوني ميكم، انا قربنا لكم باش تشوفوا كي داير داكشي تبارك الله. والجو مشمس، اجواء يا سلام. خوتي راه شحال هادي كانت فلوكه تدير غير 30 ريال، درهم، دابا راه ولات 50 ريال. اللي عنده دابا العائلة 4 د الناس ولا 5 د الناس يجي لهنا. كاين عاوتاني اللي بغى يتسارى وبغى يدور، كاين من 100 درهم ل 120 درهم عائلة كلها، فهمتيني؟ يجيو يتساراو مع راساتكم وفوجوا وشوفوا الاجواء زوينة تبارك الله. وكاينين فلوكات، كاينين حتى واحد الفلوكات اخرين انا نوريهم لكم دابا. نوري لهم هاد الجبل، نوريهم البحر كي داير. البحر سبحان الله كي داير. شوف شوف شوف، ها انتم هذا كاع هادشي هذا دابا جاو مع البحر دابا باش كان هايج. شوف القراعي، العوان، كلشي مخلط هنا سبحان الله، كلشي دابا حتى يدخل الصيف عاد يتنقى البحر وعاد غادي ما يبقاش هادشي هذا هنايا. المهم الخوت، هاد البلاصة هادي كي كتشوفوها كلها راه كتعمر هنايا بالناس. نهار كيكون الصيف، الصيف تيتعمر الدنيا هادي كلها كتعمر هنا بالناس تيجلسوا. كي يجيب كراسة راه كي كتشوف الناس كراسة تيجلسوا هنا يقابلوا البحر لا يرحل. ايوا عاوتاني ملي تيكون الصيف تيكون الناس حاطين هذا ال parasol ديالهم هنا وتي يجلسوا. المهم هادو الديور اللي كاين هنا سيدي سلا، هذيك البلاصة عاوتاني شي بحال فوق، هذا اللي بغيت نمشي للفوق. حتى البلايص هادو اغلبية كيكونوا فيهم المحلات ديال الماكلة، البلايص اللي بغا بحال اللي بغا يكري شي بارطما ولا فين يجيو العائلة ديالو في الصيف، كيكونوا بحال هاد البارطمات هادو هنا، تيكونوا بلايص من اللور خاويين هنا تيكريو هذا يكريو فيهم. هادو راه كاين مسكونين، كاين الناس ساكنين من الناس، كاين بلايص اللي تيكريو فيهم الناس، كاين جهة اخرى. هاد الشارع هذا تدور من هنا. المهم هذا هو شو دابا حنا راه قطعنا فلوكه، دابا راه ما بقيناش محسوبين على الرباط، ولا محسوبين على سلا. الاجواء كي تشوفوا تبارك الله راه. المهم اخوتي راه كنا باغيين نتغداو في واحد المحلات كاينين هنا، ولكن داك الماكلة اللي تيديروا هنا في المحلات ماشي بحال المحلات الاخرين. كاينين المحلات هنا يعني المأكولات اللي غنبارطاجيها معكم ماشي بحال هنا. هنا عندهم ماكله بشكل يعني بلايص اخرين كاينين مأكولات يعني متنوعين بزاف د الحوايج. حنا غادي نقطعوا ان شاء الله الفلوكه وغنبارطاجي معكم بلايص اخرين اللي تيكونوا فيهم الماكلة. هذا ما تقريبا شهر وما تيتقوش، ومنين غيتقوش حتى كاين التفكيره غيتقوش. بس كاين واحد والمعلم اللي غيتقول ضروري غيتقوش. خاصك تفوض لك. صباح سيفانك. الحيوان رجعنا حسن دابا. تبارك الله داكشي زين. هانتوما خوتي نبارطاجي معكم واحد الماكوله راه معروفة عند الناس بزاف، هي هذيك الحوت تبارك الله كي داير، فنجان مع قوده كلشي موجود هنا. كلشي موجود تبارك الله الحوت هنا اشكال الانواع. السلام عليكم. انا خدينا واحد التمثيل مخلط مخلط، المهم فيه كاع الانواع ديال الحوت، يعني ب 40 درهم. انا غادي نوريكم يعني كاع الاجواء ديال الاسماك كي دايرة تبارك الله. المهم داكشي زوين، المهم غنبارطاجي معكم داكشي كي داير ونوريكم كاع الاثمنه ديال الحوت اللي بغى يجي مع العائلة ديالو، فهمتيني. المهم الخوت انا دابا غنبارطاجي معكم هادشي هنا، نتوما كتشوفوا هذا التوصيل ديال 40 درهم ديال جوج الناس. هانتوما الحوت كي داير تبارك الله، داكشي مقلي يا سلام، la sauce الحار. المهم غندوقو معاكم وغنقول لكم هادشي كي جاي. المهم نبارطاجي معكم بلاصة من كاينه ونرجع لكم. المعلم عندك خويا هادشي تبارك الله زين. الله يزيد ايامك اخويا. هادشي زوين تبارك الله، كلشي طايب مقلي داكشي يا سلام. قول لي اخويا الا بغاو يجيو عندك الناس دابا فين المحل ديالك، فين البلاصة كاين بالضبط؟ هذه طريق البحر. طريق البحر. باب الرحبه القديمة. باب الرحبه القديمة. المهم اخوتي هانتوما كتشوفوا هو باب الرحبه القديمة، الا جيتو مع الطريق هذه راه تخرجوا تلقاو المحل ديالو هو هذا، راه هو عنده كلشي هنا تبارك الله يا سلام. داكشي طايب مقلي على حقه وطريقه، فنجان فلفله اي حاجة بغيتو راه عنده هنايا، اي حاجة لقيتو عنده. راه هو هذا الباب ديالو هو هذا. خويا الله يسخر الامور، الله يعاونك، تهلا في راسك. سارة الملح هادي، المهم تحت الملح الطريقة ديال البحر، اللي بغى يجي عنده جا راه عنده داكشي زوين تبارك الله وناض. الله يسخر لك اخويا، الله يعاونك. هنا كيسالي الفيديو، ورينا معكم بارطاجينا معكم بلايص الماكولات، وريناكم بزاف د البلايص، ان شاء الله غادي نوريكم بزاف البلايص ان شاء الله. ولهنا تنقول لكم الفيديو كيسالي، ونتلاقاو في فيديو ان شاء الله، فيديو جديد وماكولات جديدة ان شاء الله. تنقول لكم السلام عليكم.